ده مفك سداسي، المسمارين دول. فينا 1 2 3 4 5 6 7 8، فينا 8 مسامير. خد بالك من الأطوال، لأن في مسامير قصيرة ومسامير طويلة. بضفرك هنا بص، ما جابتش بالضفر. ممكن بالجفت كده. بس خليك حريص بس علشان ممكن تكسر التاتش. هي دي اصلا عندي تاتش مكسور. كل حاجة بحرص كده بالراحة. تمام. تمام. بنحتاج الجفت ده عشان هنعمل نقطتين تيست بوينت على البوردة.